شوفي، انا الحكايات ما يعجبونيش كي تدخل في العشريه ويبدا هذا ذبح هذا، ما يعجبونيش. بصح كي تبداها لي من داك الصغر، شغل احنا الجيل التسعينات ولا كيما هكا، نتفكروا هذاك الصغر تاعنا. تفكري كي تبداها لك كنت صغيره، كان با يروح يخرج يخدم ويجي، دي اما توجد لها الفطيره ديك هذاك فاش تعجبني انايا. ما تعجبنيش هذيك العشريه في حد ذاتها. طلعوني منا ما زعما معظم الحكايات راهم نفس ذاك المقطع تاع طلعوني والمقطع تاع طاحوا علينا، تقريبا نفس الحكايات، راه كيف حافظينه صاي. بصح البداية تاع القصة تعجبني، البداية تاع كنت كذا، زوجوني منا، حطوا فيا هكا منا. ايوا كنت كي تدخل لك في هذيك تاع نوض الصباح لقيت امي دايرة الفطيره، ايه حي عليا، خاطرش نكون انا جيعانه. راه المشطه رانا نهضروا على كروشنا. هذيك الحكاية شغل اللي تعجبني، شغل كي تحكي على هذاك الزمان هذاك القديم هذاك.